Plus rapide, allez. Voilà. Voilà. Allez. Voilà. Voilà. Change de pied. Non, تيمي هاك اثن غداسن سين les joueurs قلان برا كما رضواني كما رناي دي غني كشمد les 18 الساكي ونسارا à part جرار اللي يتوجرح le match ني déjà بليده يعني يكمل الماتش كي بارادو اتجا غادي يستعفو قرض نلعب ذاك قلنا رنا من كنا اغورا مقران jusqu'à présent c'est que l'équipe وتربح راه كيسقار قلنا رينس la coupe j'espère que c'est autre chose ثورا ندو à chaque fois on dit la même chose. التحضيرات راهي تجري بجدية كاملة وين اللاعبين كامل راهم واعيين بالمسؤولية اللي راهي تسنى فيهم، خاصة بعد الأسبوع الصعب اللي جوزناه في المباراة الماضية. والله في مباريات الكأس لازم تحترم كامل المنافسين مهما تكون يعني درجة تاعهم ولا سواء القسم الأول ولا الثاني ولا بين الرابطات، يعني يقدر يخلق لك صعوبات كبيرة.